أنا زهقت خالص من كتر المشاكل والأشرار اللي بحاربهم، ونفسي أرتاح شوية. اتهزم سبايدر مان خلاص وانتهى، واحنا الأشرار اللي هنكسب الحرب. ايه ده سانوس؟ انت جيت هنا ازاي؟ جاي عشان انتقم منك وهزمك للأبد. لا يا سانوس، انت مش هتكسب الحرب ابدا طول ما احنا موجودين. الحرب بدأت واحنا قدها. مالك يا سبايدر؟ انت اقوى من اي ضعف، لازم تقوم وتقاوم، كلنا بنحبك ومعاك. مش قادر وتعبت خلاص، انا عايز اقعد لوحدي، سيبوني. شفتوا انتوا ضعاف ازاي دلوقتي وانا اقوى منكم؟ وهقضي عليكم في اقرب وقت ممكن. افتكر يا ثانوس، انت اقوى مننا فعلا؟ اكيد طبعا، وانتوا خايفين مني عشان هدمركم كلكم. عمرنا ما خفنا منك ولا هنخاف منك ابدا، احنا مع الحق ودايما الخير هو اللي بيكسب. قوم يا صاحبي، كلنا معاك وبنحبك وعايزينك، لانك قوي ومش بتخاف من حد. قوم وواجه الشر. خلاص انا هقوم واكمل اعمال الخير اللي بعملها، وانقذ العالم من الشر بتاعك يا ثانوس. الحرب بدأت واحنا قدها، وهنكمل للآخر. هنتقابل تاني يا سبايدر.